في عام 1992 ملك إسبانيا خوان كارلوس أعلن الاعتذار لليهود عن طردهم من الأندلس، ولكنه رفض الاعتذار للمسلمين. عندما طلب من الفاتيكان أن يعتذر للمسلمين عن الحروب الصليبية قال: عندما يعتذر العرب عن فتح الأندلس. السلام عليكم ورحمة الله، وهذا عمر ذيبان يحييكم، فأهلا بكم. أطلنا الغيبة ولكن ذهبت إلى الأندلس حتى أرى بعيني وأشاهد، ليس الخبر كالمعاينة. فعندما ترى الآثار وترى الأماكن فإنه يتغير تصورك مهما قرأت في الكتب. وصل العرب والمسلمون في الأندلس إلى قمة العظمة، وقد شاهدت بعيني ما تركوه وما خلفوه إلى الآن بعد مئات السنين من روعة البناء وروعة التصميم. في أمور كثيرة متعلقة سابقة، مثل خطة البرتغال لسرقة قبر النبي صلى الله عليه وسلم، الماسونية، وبعض المواضيع التي سوف نكملها. ولكن عندي مبدأ مهم، أن المعلومة إن لم تكن جديدة وتضيف إليك فإنه لا يحتاج أن أطرحها في اليوتيوب، لأنك قد تجدها في أي مكان آخر. لذلك أسعى جاهدا أن تكون المعلومة غير موجودة في اليوتيوب، بمعنى أحاول أنها تكون المعلومة التي تسمعها هي الأولى حتى تستفيد. بإمكانك لو تبحث في مواقع التواصل الاجتماعي تجد كثير من المعلومات، ولكن ما يوجد في بطون الكتب أعتقد أنه يحتاج جهد كبير حتى نصل إليه. في موضوع مهم، وهو موضوع الدكتور محمد الشهري وموضوعه في كلامه عن الرقى وعلاج المس والعين والسحر. تم حذف الحلقتين بطلب الشيخ، وذلك بسبب كثرة الاتصالات التي كانت ترد إليه. يقول في اليوم أكثر من 300 إلى 400 اتصال ورسائل، تعلق عنده الجوال خرب والاتصالات، يقول فما استطاع، فطلبني ورجاني أني أحذفها وربما نعيدها مستقبلا، ولكن إذا خفت الاتصالات أو أن نحجب رقمه بحيث أنه ما يكون معروف، لأنه يقول كل حياتي أصبحت اتصالات من الصباح حتى أنام، فسبب لي إزعاج شديد. المهم، دعونا ننطلق لهذه الحلقة التي سوف نتكلم فيها عن الأندلس وإسبانيا. ولكن كثير من الناس توقفوا عند عام 1492، وهو تاريخ سقوط غرناطة وخروج المسلمين من الجزيرة الإيبيرية أو من الأندلس. ولكن ماذا حدث بعد ذلك؟ مهم جدا أن تفهم العالم وكيف تحول وكيف تغير. الإمبراطورية الإسبانية، هل سمعت عنها؟ دعونا نتعرف على الأندلس وماذا حدث بعد تلك الفترة. أنشئ قبل تقريبا 75 سنة مركز للدراسات عن تاريخ الأندلس، لأن الأسبان أنفسهم يقولون من نحن؟ أحد الأسبان ألف كتاب وقال عندما كنا عربا، وبعضهم قال أن الأندلسيين هم الأساس، وإنما الذين أتوا واحتلوهم هم القوط وليس الأسبان الأصليين. الآن بنقطع النهر. وين القوط؟ فهناك اختلاف شديد في هم لا يعرفون أنفسهم ويتكلمون عن ذلك كثيرا. وكان لديهم سؤال مهم، وسؤال ما استطاعوا الإجابة عليه، وهو كيف استطاع المسلمون أن يحتلوا، ليس يحتلوا وإنما يطوروا الجزيرة الإيبيرية ويحولوها إلى الدين الحق، إلى الإسلام، ويجعلوها من أفضل دول العالم خلال 4 سنوات. خلال 4 سنوات فقط استطاعوا أن يفرضوا سيطرتهم، بل استطاعوا أن يطوروا ويدخلوا النور إلى قلوب الناس خلال 4 سنوات. إسبانيا عندما كانت إمبراطورية احتلت كثير من الشعوب، احتلت 44 دولة ادعت أنها الاستعمار، وإنما كانت تسرق خيراتهم والذهب الذي كان موجود في الأراضي. فلديهم سؤال كبير إلى الآن ما استطاعوا الإجابة عليه: كيف استطاع المسلمون أن يجعلوا الجزيرة الإيبيرية تحت سيطرتهم خلال 4 سنوات، بينما هم في بعض الدول ظلوا 40 سنة وفي الأخير قامت ثورات وطردوهم من بلادهم.
دعونا نتعرف على هذه الأسئلة وغيرها. فأهلا بكم. في هذه الحلقة سوف أعطيك تصور لتلك الفترة وقرابة أكثر من 1000 سنة، ولكني سوف أصورها لك من الأعلى بحيث أنك تأخذ تصور كامل، ولن أدخل لك في التفاصيل لأنها تجدها كثيرة متناثرة التفاصيل، ولكن سأجعل التصوير علوي حتى يكون عندك تصور كامل لتلك الفترة وما بعدها حتى عصرنا الحاضر. مثل ما تسوي في الجوجل ماب، أحيانا تصغر الشاشة حتى ترى بشكل أوضح أين موقعك وحتى تفهم ما تحيط أو ما يحيط بك. في عام 92 من الهجرة الموافق لعام 711 ميلادي بدأ المسلمون التفكير في فتح الأندلس وإيصال لها النور والحق. بدأ يراسل طارق بن زياد وموسى بن نصير الخليفة الأموي لفتح الأندلس، ولكن كان هناك هاجس هو مخافة إهلاك جيش المسلمين. طبعا ممكن هذه تقول يا أخي يعني عادي، ليش؟ الدولة كبيرة وفيها جيش. لو تلاحظ بعد ذلك في معركة العقاب عندما قام الموحدون بأخذ الجيش كامل والهجوم على النصارى في الأندلس، وعندما خسروا انتهت الدولة. كان الخليفة عنده هذا الهاجس، وكان يخاف على جيش المسلمين، حتى أنه بعد الفتوحات للأندلس طلب موسى بن نصير وطارق بن زياد أن يأتوا إليه في مدينة الخلافة في دمشق، لأنه خشي، كانت ضمن خططهم أن يصلوا إلى القسطنطينية من خلال الأندلس، وبعد ذلك يحتلوا أوروبا حتى يصلوا، وفي ذلك مهلكة كبيرة للجيش، فسحبهم وطلبهم إليه. المهم أنهم بدأوا يفكرون في إيصال النور والحق لأهل الجزيرة الإيبيرية. أهل الجزيرة الإيبيرية كانوا في ظلم شديد الذين هم في الأندلس، وكانت القوط الذين يسيطرون عليهم كانوا يظلمونهم وينصرونهم بالقوة. نأتي هنا لنقطة مهمة. عندما أرسل النبي صلى الله عليه وسلم خطابه إلى هرقل، ماذا قال له؟ قال له: أسلم تسلم يؤتك الله أجرك مرتين، وإن لم تفعل فعليك إثم الأريسيين. من هم الأريسيين؟ إنهم الذين يتبعون دين آريوس. ما هو دين آريوس؟ النصارى انقسموا إلى عدة أقسام، منهم المثلثين ومنهم الموحدين. المثلثين الذين يدعون أن عيسى ابن الله وروح القدس، وفي ناس قالوا لا، عيسى نبي والله هو واحد وعيسى أتى لإبلاغنا، وهم أتباع آريوس. آريوس هذا أحد القساوسة الذي كان يؤمن بالتوحيد، وقد انتشر مذهبه على نطاق واسع في العالم. في مصر عندما فتح عمر بن العاص مصر، كيف تحول الناس في مصر بسرعة إلى الإسلام؟ لأنهم كانوا على دين آريوس التوحيد ورفضوا التثليث، فكان المثلثين يعذبونهم حتى يردونهم. كان بينهم خلاف، وفي عام 325 ميلادي وقع اجتماع كبير، اجتماع نيقية، وهو لكبار القساوسة في العالم لتحديد الدين الصحيح، هل هو التثليث أم التوحيد؟ من خلال التصويت انتصر المثلثون، فاعتبر التثليث بالديانة النصرانية هو الدين الرسمي للدولة، فطرد أصحاب آريوس اللي هم الموحدين وعذبوا، فانتشروا في العالم. في الجزيرة الإيبيرية كانت هذه ديانتهم، كانوا على مذهب آريوس وهو التوحيد. عذبوهم القوط وحتى يحولونهم إلى التثليث، فكانوا هم الطبقة العليا وهؤلاء الموحدين هم الطبقة السفلى. فعندما أتى الإسلام هي متشابهة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول أن جميع الأنبياء هم يدعون إلى توحيد الله، ووجدوا أن دين النبي صلى الله عليه وسلم يتطابق معهم بشكل كبير. وبالفعل عندما أتى المسلمون تحولوا إلى الإسلام ودخل قلوبهم، وأصبحت اللغة العربية هي لغتهم يعني في فترة قصيرة جدا، وذلك بسبب أن الديانة التي كانوا يعتنقونها هي أو هو المذهب على مذهب آريوس الذي قتل، أعتقد أنه في مصر قتل آريوس، ولكن مذهبه انتشر في جميع دول العالم. لذلك عندما تجد المسلمين دخلوا هذه المنطقة وبينوا
ما يجب على الناس وما يجب للناس عليهم مباشرة تحولوا واقتنعوا، وما كانت هناك مقاومة شديدة. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية وهي مسألة الجزية ومسألة الزكاة. طبعا البعض يقول أن الجزية مكلفة على الناس، ولكن لو قارنتها بالزكاة، ولذلك اليهود تجدهم لا يدخلون بسرعة في الدين الإسلامي لأنهم يحسبون اقتصاديا، فيجدون أن الزكاة أكثر من الجزية، لذلك يقول ندفع الجزية ولا ندفع الزكاة. الزكاة أكثر تطلع في بعض الأحيان تكون أكثر. أيضا الجزية، كان المسلمون عندما يدخلوا بلد كانوا يأخذون الجزية مقابل الدفاع عنهم، يعني يحمون ذلك البلد، وإن شارك أحد منهم في جيش المسلمين ما يأخذون عليه الجزية. لذلك لم تكن فيها ظلم، كان فيها عدل، وحتى أنهم كانوا يأخذون أقل من الزكاة التي كانوا يأخذونها من المسلمين، لذلك الناس أحبوا هذا الدين ودخلوا فيه ووجدوا فيه العدل. أيضا هناك مسألة في مسألة الاستعمار أو الاستخراب وسرقة مقدرات الشعوب، وبين إدخال التطوير والعلم لتلك البلاد. فالمسلمون ما كانوا همهم أن يأخذوا الخيرات، وإنما كان هدفهم إيصال الرسالة، وهو توحيد الله بدون أي عوائق، بحيث ما تمنعها الدول المسيطرة أنها ما تمنع الوصول كلمة الحق. هذا واحد. اثنين، أنهم كانوا يطورون ذلك البلد ويجعلونهم يتعلمون ويتطورون ويدعمونهم حتى يكونوا بلد راقي من نفس تلك البلاد، ما كانوا يأخذون خيراتهم. هذه نقطة مهمة، لذلك تحولوا بسرعة إلى الدين الإسلامي. تجد في فترة بسيطة، يعني قرابة أقل من 100 سنة من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، اكتسح العالم الدين الإسلامي، ما كان فيه ظلم وإنما كان فيه تطوير لتلك الشعوب، فلذلك أحبوا ودخلوا فيه بشكل سريع. لذلك عندما تحولت الأندلس إلى انضمت للدولة الإسلامية والدولة الأموية، بدأت تتطور حتى أتت الدولة العباسية. عندما أتت الدولة العباسية قضت على أي شيء أموي، فبدأوا يهربون ويفرون إلى سائر بقاع الدنيا. عبد الرحمن الداخل فر إلى مصر ثم إلى المغرب حتى وصل إلى الأندلس، وعندما وصل الأندلس بدأ يكون جيش قوي وأعاد الأندلس إلى الدولة الأموية مجددا، حتى أن أبو جعفر المنصور قال للناس: من هو صقر قريش؟ فقالوا: أنت. قال: لا. ثم ذكر عبد الرحمن الداخل أنه صقر قريش، فر وحيدا وكون دولة، وهو من أعجب الشخصيات في التاريخ. المهم أنه كون الدولة قوية وجعل عاصمتها قرطبة. وقد زرت قرطبة وفيها المسجد آية من آيات الله في التصميم، مساحة كبيرة جدا ومصمم بطريقة أنه لو اجتمع فيه أكثر من 20,000 شخص من الممكن أن يسمعوا صوت الإمام وهو يقرأ ويكبر، يعني ما يحتاج مكبرات صوت، استخدام القبب، يعني تصميم هندسي قمة في الروعة. أيضا هناك موجود تمثال لابن حزم، وقد وضعته الدولة الإسبانية تخليدا له في ذلك الموقع. هذا القصر اللي الآن أمامك، هذا قصر قرطبة، وكان للقوط سابقا، ثم لما أتى عبد الرحمن الداخل حوله وجعله عاصمته، كانت عاصمته قرطبة. طيب، من هذا الشخص؟ هذا ابن حزم، شو مكتوب في الأسفل؟ ابن حزم. ولاحظ، خلني أقربها لك، هذا ابن حزم، حتى يخلد ذكراه ويذكر الإسبان بأنه هنا ولد أحد أهم وأعظم العلماء في العالم، وهو ابن حزم. المهم، وضع العاصمة اللي هي قرطبة. بعد ذلك تتابع الأمراء ولم يدعوا الخلافة، ما قالوا نحن الخلفاء، وإنما جعلوا الخلافة عند بني العباس. استمروا حتى أتى عبد الرحمن الأوسط في عام 315 للهجرة أو عام 316 للهجرة، ثم عندما ضعفت الدولة العباسية قال أنه هو الخليفة، وبدأ يطور حتى أنشأ مدينة الزهراء. مدينة الزهراء هذه ما اكتشف منها إلى الآن إلا أقل من 10%، وهي آية من آيات الله في الصنع والإبداع، يعني مدينة كاملة أنشئت بطريقة هندسية إلى الآن ما يستطيعون ينشئون مثلها. هذه المدينة إلى الآن ما زالوا يكتشفون فيها ويبحثون، وفيها كميات كبيرة من الذهب. بعد ذلك تتابع الخلفاء والأمراء
وبدأت تتفكك الأندلس حتى وصل دور المرابطين، وقد أتى يوسف بن تاشفين لنجدتهم وهزم النصارى وطردهم في معركة الزلاقة. بعد ذلك أتى الموحدون وقد طلبوهم المسلمون واستنجدوا بهم العلماء لنصرتهم من النصارى، فأتوا ولكنهم هزموا في معركة العقاب. معركة العقاب انتصر فيه النصارى انتصار ساحق، وانتهت دولة الموحدين. وهذا الذي ذكرناه سابقا، الذي حذر منه الخليفة الأموي حتى لا يهلك جيش المسلمين. إلى الآن يحتفلون بذلك التاريخ الذي وقعت فيه معركة العقاب، والعلم الذي أخذوه من المسلمين إلى الآن موجود، وفي كل عام يحتفلون بذكرى ذلك التاريخ. سقطت مملكة وراء مملكة حتى أتى محمد بن يوسف بن نصر، وهو مؤسس دولة بني الأحمر، وقد بنى وأسس دولة قوية جدا. هذه الدولة طبعا محمد بن يوسف يرجع في سعد بن عبادة وهو من الخزرج. استطاع أن يؤسس الدولة وبناها بشكل قوي، وعمل الجدران والمدن حتى يقاوم النصارى. طبعا لما تروح لغرناطة وتشاهد قصر الحمراء آية في العجب، يعني سواء بناء أو تصميم أو جميع الأشياء، يعني وصلوا إلى درجة من العلم والتفوق شيء عجيب. وهذا الرجل هو أحد أبطال الإسلام، محمد بن نصر بن يوسف بن نصر. لماذا؟ لأنه آخر مملكة كانت في غرناطة. جميل. كم صمد سنة استطاعت هذه الدولة، دولة بني الأحمر، أن تصمد أمام التمدد النصراني 250 سنة، حتى أتى أبو عبد الله الصغير، وفي زمنه سقطت غرناطة. لما تقرأ التاريخ دائما تنظر لآخر الملوك أو آخر الخلفاء، ثم تقيس الدولة على ذلك الخليفة، ولكن انظر للمؤسس حتى يكون عندك توازن. هذا محمد بن يوسف بن نصر، هذا من أحد عظماء الإسلام، وقد استطاع أن يقاوم النصارى. بعد 250 سنة سقطت غرناطة. هل انتهت الدولة الإسلامية في الأندلس؟ لم تنتهي. لقد تحصن المسلمون واتجهوا إلى جبل الثغر، ولربما أنك تسمع لأول مرة هذه المعلومة، لأني زرت ذلك الموقع. هذه المنطقة في الغابة بين الجبال. لماذا اخترنا هذا الموقع؟ لأنه قريب من الجبل الذي تحصن فيه المسلمين، وفي أيضا مدرسة الورود، مدرسة تدرس اللغة العربية وركوب الخيل والثقافة الإسلامية باللغة العربية. هنا في هذه المنطقة بين الغابات شمال غرناطة، هو الملجأ الأخير للمسلمين بعد سقوط غرناطة. طبعا هذا المكان منعزل تماما عن العالم، منطقة رائعة تخرج فيها تماما عن جميع المؤثرات الصناعية. لا يوجد إلا هذا النزل في هذه المنطقة كاملة. بالنسبة للنزل، هذا هو اسمه اللي في على اللوحة، ووجدت مدرسة تدرس اللغة العربية والدين الإسلامي والطب النبوي في تلك المنطقة. وقد قابلت مؤسس هذه المدرسة وهو أحد الموريسكيين، وعملت معه لقاء طويل وتكلم فيه عن المخطوطات وعن كيف تحول هو إلى الإسلام وزياراته للعالم، وعندما زار السعودية، وأشياء كثيرة سوف أذكرها إن شاء الله في الحلقة القادمة بالتفصيل عن جبل الثغر، وهو المنطقة التي تحصن فيها المسلمون وظلوا يقاومون النصارى لمدة 3 سنوات. بعد استسلام أبو عبد الله الصغير خان النصارى عهودهم وبدأوا في قتل المسلمين. قامت ثورات، ثورة البشرات وثورة حي البيازين ضد الظلم النصراني، فبدأ النصارى يستخدمون محاكم التفتيش. لم يبدأوا، هم كانوا مستمرين في محاكم التفتيش، استمرت فترة طويلة. تخيل عدد القتلى الذين قتلوهم في محاكم التفتيش 9 مليون، يعني رقم ما تخيله إنسان، وكل ذلك باسم الدين. لذلك التطرف يقابل أو يعاكسه تطرف آخر. فأوروبا لماذا تحولت إلى العلمانية؟ بسبب الديانة الكاثوليكية المتطرفة، كانت تقتل أي شخص، وهم يقولون نحن لا نقتلك يعني ظلما، وإنما نطهر روحك.
وإنما نطهر روحك. المهم أن خلال محاكم التفتيش آذوا المسلمين كثيرا ونصروهم وحاولوا إيذائهم. ذهبت إلى زيارة مجموعة من الكهوف التي كانوا يستخدمونها الموريسكيين للهرب من محاكم التفتيش. وجدوا في كنيسة بين البرتغال وإسبانيا مقبرة جماعية، أكثر من 300 شخص تم قتلهم تحت الكنيسة. كيف تم قتلهم؟ كان ينزل الجندي من محاكم التفتيش ثم يقتل بالسيف، يعني يضربك سواء على رأسك على ظهرك، حتى أنهم كانوا يتعبون من كثرة القتل. يعني هذا يتعب من كثر ما يقتل الناس الذين أنهكهم الجوع والتعب فترات طويلة وهم مسجونين، حتى أنهم ما يستطيعون أن يرون، لأنهم كانوا يسجنون في طبقات، طبقة عليا وطبقة سفلى، ثم المحكوم عليهم بالإعدام في طبقات، وهم في أقصى العذاب لا يرون النور. فكان يدخل الجندي ويضرب يمينا ويسارا. لما رأوا العظام وجدوا أن واحد مضروب في رأسه، يعني كان القتل عشوائي، كان يضرب بالسيف. المهم سوف نتكلم عنها إن شاء الله بطريقة مفصلة، اللي هي محاكم التفتيش كيف بدأت. طبعا كانت في جميع أوروبا، ولكنها في أسبانيا والبرتغال كانت بشكل يعني شديد، لأنها كانت تستخدم ضد المسلمين. في عام 1492 سقطت غرناطة وتحصن المسلمون في جبل الثغر، ومن هنا بدأت الإمبراطورية الإسبانية. هي مرحلة مهمة في التاريخ، ولربما يعني نحن الآن نشهد اختلاف كبير وسقوط إسبانيا، ولكن في السابق كان لها قوة وسطوة كبيرة في العالم، وكانت تغير وتحكم. حكمت إيطاليا، احتلتها، وأمريكا الجنوبية ودول كثيرة. الآن تجد يعني كثير من الشعوب يتكلمون الإسبانية لأنها كانت تحت الاحتلال الإسباني. بدأت إسبانيا في الاستكشاف ومعرفة ثروات الشعوب حتى بدأوا يسرقونها. فبدأت الإمبراطورية من ذلك العام، من عام سقوط غرناطة اللي هو عام 1492. أتى كولومبوس إلى الملك إيزابيلا وفرناندو، ثم طلبهم أن يذهب للاكتشاف، ففعلا اكتشف أمريكا. ومن تلك الفترة بدأت الاكتشافات وبدأوا يأخذون ثروات الشعوب. إسبانيا لم تكن تعرف بهذا الاسم حتى وقع الزواج المقدس بين فرناندو وإيزابيلا عندما اجتمعت مملكة قشتالة مع مملكة أراغون، ثم توحدت، وهو ما يسمونه الزواج المقدس أو الكاثوليك المقدس. بدأت تتوحد إسبانيا. كانوا يريدون طول التاريخ، هم إلى الآن الإسبان يحتقرون البرتغاليين ويقولون أنتم لا شيء. وكان البابا دائما ما يشفع للبرتغال. ليش؟ لأن البرتغال كانت هي انطلاقة الحملة الصليبية الثانية، كانت تنطلق من لشبونة عاصمة البرتغال. فالملك حصل على حصانات من البابا، وكان دائما ما يشفع لهم من الأسبان. إلى الآن الأسبان يرون البرتغال في طبقة أقل. أوروبا كاملة ترى إسبانيا أنها أقل، لأنهم يقولون أنتم عرب، أنتم خليط، أنتم أفارقة. فعندهم مشكلة. أنا قابلت واحد إسباني يشتكي من الاتحاد الأوروبي ويقول يعاملون إسبانيا بطريقة أقل من ما يعاملون به الدول الأوروبية. ألمانيا تقول نريد أن نخرج إسبانيا من الاتحاد الأوروبي لأنهم لا يعتبرونهم أوروبيين. فالشمال يحتقر الجنوب ويقول أنتم مخلطين بين العرب والأفارقة وما نعرف لكم أصل. يعني عندهم إشكاليات كبيرة في معرفة أصلهم، ولذلك أنشئت بعض المراكز لمعرفة أصل الإسبان من أين أتوا، ولكنهم في السابق كانوا إمبراطورية. دعونا نتكلم عن إمبراطوريتهم.